هضر مع المشاهدين، كيقول لك السلام. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم اخوتي، يسهل عليكم اخوتي. ايوا اسامة، قول للناس فين مشيتي. فين مشيت؟ ها قول للناس فين مشيتي. بقيت سمعتوا ولا خوتي العزاز؟ انا كنت غنتلاقى انا وياه في الطريق. كنا غنتلاقاو، كنا غنتخاطاو. كنا غنتخاطاو، كنت انا غنمشي وهو غيجي. الحمد لله ملي صبحت عيانه عيط لي ايوب live، قال لي نمشي معاك لطنجة، قلت له واخا. ومراد جا راه هنا فاس، واش غيديني وهلاني وحتى مشيت للطبيب. وأسامة راه كيما قلت لكم اخوتي راه مشى. انا وليداتي هاد الناس اللي كيعيطوا اللي تيهضروا لي على الحريق، انا ما جبدت عليهم لا حريق لا والو، ربي يحرقهم. انا قال لي امي انا في الكار طنجة، ما قاليش الحريق، قال لي امي انا في الكار طنجة. قلت له ويلي، قال لي والله، قال لي جوج كلمات. قلت له فين غادي؟ قال لي غادي نخدم. هذيك وليداتي اللي هضرت معاه صافي، تصيفط لي الدري اوديويات. واش داك الدري بصح مشى معاه ولا تيكذب؟ قال لي ديك المكيده. الو اسامة، ملي ركبتي فوقاش وصلتي؟ مع الصباح. مع الصباح. مع من مشيتي وحدك؟ مشيت الكريم وحده مني. مشي معاك حتى واحد؟ مشي معايا حتى واحد من الفاس، باقي واحد الدري اللي تما. ودوك الناس اللي كانوا تيكتبوا لي كنتي في قصر الصغير؟ كنت تما نقول. بصح؟ واحد البيضاوي شي مرة قالت له شفتو في القصر الصغير. ماشي بعيدة، المرة تيعرفوني الناس. تيعرفوك؟ يوم ملي مشيتي للقصر الصغير فاش بانت لك؟ مشيت تما تنفاس السماية بزاف. شنو درتي؟ خرجت بغيت نحرق امي، قلت غير السطان. شي كاميو؟ ضربت في الكاميو. ديال كاميو؟ كاميو رموك. سمعتو انا وليداتي مشاي بحال اللي بغا يمشي. جينا خوتي وما جابش الله. ما جابش الله. ايوا شدوهم. مازال الخير قدام اخوتي، ربي راه كبير. ربي كبير. حنا غير درنا واحد التجربة ما جابش الله اخوتي، ما نطولوش في هذا الموضوع اخوتي. بصح قال لك وليداتي تفاجأ. اللهم لك الحمد. تيقولوا بحرام عليك كتخلع عمك. تكلم. كيقولوا بحرام عليك كتخلع عمك. ايوا خوتي، لا اله الا الله، راه حتى واحد ما لقاها كيف بغاها. لا اله الا الله اخوتي. الله لا يسمح لي منها، هادشي اللي كنطلب اخوتي، لا يسمح لي منها راه كنفقصها اخوتي. لا يسمح لنا من الوالدين اخوتي، هذه هي الهضرة. الله يحفظكم اخوتي، الله يكبر بكم على المتابعة ديالكم للوالده، كتأزروا لي مهمتي، الله يحفظكم اخوتي، الله يسهل عليكم. شكون اللي قال لك الحبيبة راه ما بقيتش كيهضر؟ قال لي واحد البوليس يا قال لي راه امك دارت عليك فيديو مثل. بوليس يا خوتي اللي صيفطوا لي بوليس، تحية ليك. هو اللي قالوا راه ما كتبكي عليك وراه بحال قال لي. وليداتي الحمد لله، هو شاف هاد اللايفات وحن قلبو. الله يسمح لنا من الوالدين اخوتي. امين. ربي راه كبير اخوتي، راه حنا باخر الحمد لله. ودابا يسهل علينا الله، يسهل علينا الله اليوم، يسهل علينا غدا ان شاء الله. ربي هذه هي الحياة اخوتي. صغير الصبر. الله يسهل على اي راجل اخوتي، ويسهل على الجميع. وهادشي اللي كاين اخوتي. الله يدير الخير وليداتي. هادشي اللي كاين، يدير الخير للجميع. الله يدير الخير وليداتي. الله يهديك يا وليدي. امين. المهم سيدي خليك الله يهديك يا وليدي. يرحم الوالدين. يسامح علينا المهم سيدي قدام هاد الناس المهم. امين. راه كنفقصك المهم. لا لا والله انا ما عطانيش روح. كتفقصني يا وليدي. اي حاجة نفديها لكم ولي زين. لاباس عليك. لا يدير شي تاويل الخير اصاحبي. يا وليدي الحبيب الله يدير لك الخير. امين. الله يخلي لك صحيحتك. تيقولوا لي ما قريتيش. ما قريتش. قريت، ما قريت. تكرفستي معايا بزاف. لا واش ما حرمت من المدرسة؟ ما حرمتيني حتى من حاجة، من نهار ولدتيني وانت معايا من انتم اخوتي. كنت كنسرح وكنصيفط يقرا، وقرا شوية، ومنين جات واحد البلاصة ديال الضويات ما قراش، كان كيجيب نقاط مزيان. اللي كبر هو اللي خرج لي من القراية، ماشي انا. انا اللي عليا درت وليداتي والناس كيضربوا فيا، خليتكم الله. وهو تيهضر على لسانه، قريته، قلت له دير لك اللغه، ما خليت ما درت له. لقيت ما كانش ليها له غير 40,000 30,000، وسايباتهم مقصرين عليا. قال لك مثلا، قال لك شوية تنشوي بلا بك وليد ملي كنبغي نشوي. شنو ما حقي ديما كبيرة مني، ديما كتخليني. قسم فمك لهاد الناس اللي معاك. زين اخوتي في دوبا صار الا خطاتني امي راه ما كاينش لا عقل عليا. قال لك ملي كنكون نشوي، اسمعني، قال لك ملي كنكون نشوي حبيبي كنخرجك عاد كنشوي. لا حشومه، انت ماشي ديالك هادشي اصلا، انت سعدات اللي جا عندك الدار. انت الوليدات راه كيهضر بعفويه، راه ما كيهضرش كيتصنع، حيت هو راه ولد البدويه، راه ما كاينش تصنع. قالوا لي ملي كتبغي تشوي في العيد الكبير كتخرجيه باش. ماشي هضره هذا، الناس كيهضروا على الشوا ولا شي واحد دابا كيبقى بالجوع. الانسان غيرد به وصافي، راه الانسان ما تسدوش في موته. امين امين. ولا يهدي ما خلق ويهدينا كاملين اخوتي. سمحوا ليش اخوتي الا كنت كنصيفط في المدرسة وانا كنصح الغنم باش يقرا، هو الله يهديه ما بغاش يتبع لي المدرسه، ولاني دابا ندم عليها، ندمت عليها اسامة. اي حاجة كيندم عليها. قلت له امي ندمت ما تبعتش قرايتي، انا ما بيديش عليكم كلكم قريتكم. كلكم قريتكم، كلكم وقفت معاكم، كلكم تورت عليكم. الله يطول عمرك. كلكم. ربي عمرها خيبك المهم، ناس في الجنة ان شاء الله، الله يعطيك ربي اللي فيها. دابا وليدي في الدار تخليت في القبس، كنت الشاب بغات تمدي لك الحنة، شكون اللي تيكافح؟ كتكافحي انت وليا، ما درناهاش حنا اللي رجال. ياك انا وليا تنكافح عليكم انتم رجال. رجال امي وكتحرف. وانت بعض المرات كتقول لي امي حنا كتحرفنا، وانت اللي زايدة بينا القدام. ولا يخليك صحيحتك امي، هادشي راه كيعرفوا العالم امي، ماشي عارف. لا كاين اللي ما تيعرفش. ايوا لا اله الا الله، الله يهدي بنادم امي. الله يهدي بنادم، الانسان راه يهضر ويلي يهضر فيك ويقول فيك اي حاجة. زينب الزراري ولي صوني اختي زينب الزراري، ولا زينب الزراري صوني، ولا زينب الزراري صوني. لا خوتي انا ما نتكلمش في ال live، كنقولها لكم ديما، ما يمكنش نخليو حنا 5000 الناس ونهضروا مع واحد في التليفون، ما جايش اخوتي. فاش يتسد ال live مرحبا بكم، واخا مريضه كنجاوب، واخا مريضه كنقول الو شوية، ملي كنعيا كتجاوب رانيا. الله يكثر خيركم، تعيطوا لي تتحمدوا لي في السلامة، حمدوا لي في التعاليق. ايوا يا اللي قلتي لي تتشوي بلا ولدك، شنو نقول لك؟ بغيتك شوية في ضوء عينك. صافي ما تدعيش ما تدعي. انت كذبتي عليا وحطيتي عليا الباطل، وانا ولدي الحاجة الغليظة تياكلها. قريته، وصلت معاه، دخلته لل permis ما نجحش، درت له la salle، قلت له ندير لك اللغة، ما اللي عليا درتو، اللي عليا درتو. انا وليدي ما بقاتش نقول له شي كلمة، هو شحال من حاجة كيتبعها وما كيكملهاش، شحال من حاجة كيتبعها وما تيكملهاش. انا ما بيدي ما فيه، انا كون لقيتو كنطار في الطيارة، كون لقيتو كنطار في الطيارة وانتم نازلين عليا على ولدي، خليتكم الله سبحانه، خليتكم الله. الشواسه تيقول لي ما خصنيش، تيقول لهم يبارك عليا ما خصنيش. كنقول له اللي ما كليتوش في صغرك نوكلو لك في كبرك، وما ذلك سناكل العصا على ولدي، وانا ولدي ديالي وانا ديالو، نتوما تنخليكم الله. راه كان تيعاود كيفاش طرالو فاش مشى طنجه، كان تيعاود كيفاش طرالو، كيفاش قبضوا الكلاب، نتوما غتفهموا. وزهير قال له ما تدخلش ديك الحيتيات، حيت داكشي ديال الدولة ما عندنا ما نقولوا، راه مشى وخدم خدمته وحصل وردوه قسما عظما. وهذا النهار ناقص من العمر، واش كاين شي اللي تيكره وليداتي وليداتو؟ سمحي لنا خيتي، الله يسهل عليك ما صعب اخيتي، سمحي لنا خيتي قسم بالله وليداتي، حق لا اله الا الله. كنت نقريه نكمل لي القراية في عين السيخ، انتقلت للضويات، الضويات بعيدة، انتقلت للضويات. بقى تيمشي لي عند اختو، كانت مجوجه في جيت طريق مناعة، تيمشي لي عند اختو، بقى تنبوسو تنعلقو تنقولو الامنية ديالي تقرا، انا نسعى ونبيع البقوله وانت قرا. كاين وليدي وسالتك. كاينه. ها؟ كاينه. النهار اللي بغى يغدر وما بغاش يقرا بقى كيخلي الكنانش وتيدير الصنداله في ميكا في ميكا وتيحشيها في الشقره وتمشي عند اختو دير لا راه غادي للمدرسة وراه ما غاديش للمدرسة. لا خوتي، ما كنتش كنهز الكتوبه. فاش كنرجع للدار لدارنا كنلقى بحال دابا شي صنداله هكا في باب الدار، كنديرها في الشكاره باش تبان الشكاره تقيق. هادشي اللي بغات تقول لك. وما بغاش يقرا لي وتعكس، وكنت كنبوس له يديه وجيت نقول له وليدي كمل لي قرايتك كمل. خرج راسو من المدرسة ترغب. كان تيقرا هو واحد صاحبو بدر، هذاك بدر قراه وانا ولدي حبسني من القراية. تنعلم وتنقول له الحبيب الامنية ديالي تقرا لي، ولو ما شفتش البلاصة غير قرا بزاف باش فاش تكبر، فاش ما جاب الله تخدم تكون قاري، تخدم غير receveur في الطوبيس تكون قاري، واخا ما تشدليش البلاصة. انا ما باغية بلاصة، انا عمرها مسكينه، غير المهم تكون القراية مدعماك. وفاش ما بغاش يقرا ما بغاش يقرا، قسم بالله. هذا العام هذا اللي فات قال لهم بغيت ال permis، مشيت دفعت له، بقى تيقرا تيقرا، ما سقط منه من الاول. قلت له نعاودو، اسمح لي فيه. ما سمحتش فيه، تقاسيت في وجهي امي ومرات. كانت قاس في وجهه، كنضربو شي واحد، كنضربو شي ما واحد. ضربونيش واحد، ثلاثة اخوتي بالموتور كريسان. ثلاثة بالموتور وردوا ولدي اللي ضرب. وديك الدعوة ديالو ربي كبير، راه خرجت لك قلت لك هذيك الدعوة ديالو. قبيلة. عيطوا لي البوليس، تحية ليهم ديال بن دبان، وقالوا لنا الولاد اللي كانوا ضربوه وداو له التليفون راهم تقبضوا. حمدتك يا ربي وشكرتك، حمدتك يا ربي وشكرتك. نتمناكم، كنترجاكم، انا ولدي ما نكرهوش، هو الحلم ديالو لهيه، الحلم ديالو لهيه، وانا تندير اللي قديت عليه. غنمشيو غنديرو التساوي امي ونخدمو ونفديو لكم حتى نتوما شي حاجة في هاد الحياة. سمعتوني؟ يدير الله الخير وليدات. وهاد الصفر اللي كيعايروا لي به الناس، ملي كنت خارج من الدار قلت لهم راه صافر، كنت خارج من الدار. تعصوني صاحبي. ياك صافي المحطة وليدي، راه اليوم قلبي حرقني عليك وصافي. راه اليوم الدنيا غدا الاخير. وصلت المحطة قلت لهم وين راني في الكار ديال طنجه. قلت لي ناعسه فيقسم. ياك فيقتني من النعاس وزين الزرار حدايا. انتم وليداتي ما تجاوش الكذوب. بقى قلبي صح صح صح، اش غادي طنجه؟ قال لي طنجه طاح لي الحريق في الراس. قال لي طنجه، قلت هذا اللي كيمشي لطنجه عام الاول مشى، عام الاول بعدا دا الفلوس. ما تحركش قلبي واخا خرجت كنبكي ولا شفت ولا يحرق، عرفتو دا فلوس. هاد العام ها ما قال لي لا عطيني لا مدي لي وما تيخدمش، انا اللي تنعطيه. ما قال لي لا عطيني لا مدي لي لا والو، حتى قال لي راني في الكار ديال طنجه. والحمد لله وليداتي، كلشي كلمة المتتبعين. خوتي تحياتي لكم، سمحوا ليش لنا خوتي قلتهم؟ بسطناكم معانا، راه ماشي خاطرنا اخوتي، الوالدة قالت لي بان معايا. ولا يخلي لكم صحيحتكم اخوتي، الله يحفظكم اخوتي، يسهل عليكم اخوتي ما صعب، الله يرحم لكم الوالدين ولا يكبر بكم. ما ديوهاش مني قلة الصواب اخوتي، خرج هاد الخرجه هادي وكنهضروا على هاد الموضوع مثلا، ربي راه كبير. دابا ربي يسهل علينا اخوتي ويسهل على اي واحد، ربي راه كبير اخوتي ورحمته واسعة تبارك الله. والله يدير الخير، نطلبوا من الله. الله يحفظكم اخوتي وسمحوا لنا بزاف اخوتي، سمحوا اي لنا واحد بزاف. شاف.